العمى بعيونه العمى، ولا كيف عم تزبط معه وما عم تزبط معي؟ لك شو عم تعمل لك جودة، شو عم تعمل؟ عم ركز، عم ركز مشان هيك اتعلم كيف بدي صيب بالعين، بركي بيطلبوني الامريكان استيداع مثله لاسعد وبصير بغب عمله مثل الكشك. ما تقطعي لي تركيزي العمى بعيونك العمى بأغلظك. زبطت زبطت، افقعت فقع للسوداية، افقعت فقع. العمى صرت صيب بالعين مثله، لو الحشا اكثر منه. لحظة بدي اعين على وحدة ثانية. شايفة؟ شايفة التركيز؟ العمى العمى بس شو صعب هالتركيز، بتعب. ضبيلي ضبيلي الشنطاية مشان سفرج امريكا. صرت ركز ولك صرت صيب بالعين. وينك؟ بس كأنه نيشان عيوني منزوع شوي خربان. العمى نشنت على النصانية، كيف فقعت الطرفانية؟ هذا انا جودة. لك العمى بعيون عيونك اذا صحي ولا ولك بعد هالتركيز كله اللي ركزته العمى خواصري كانت رح تفقع. طلعت انت. رح فرجيك العين الصيابة. تشبث.